اللهم اهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم اهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم اهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك.